السلام عليكم اخوتي، تحياتي، تنشكروا الناس كاع اللي تتبعنا، شكرا على الدعم ديالكم خوتي المغاربة كاملين. خوتي اليوم معنا واحد الاخ اللي هو ولد بوفكران. خوتي اتصل بيا وقال لي الاخ عثمان الله يجازيك بخير، شفتك اخويا درتي واحد الفيديو والناس تعاونوا مع داك السيد، بغيت انا حتى انا دير لي شي فيديو الا كان ممكن. قلت له مرحبا، وراه اليوم جا خوتي للحاجب، راه متواجد معنا في الحاجب. كما تتعرفوا هذا الاخ جواد مولا وليدات pauvre ما عندوش، وعنده مسكين المشكل ديال الجلاله اخوتي من جوج عينين، واحد العين اخوتي راه كان داير العملية، تعاونوا مالين الدار ديالو راه ما فحالهمش، ودابا مسكين باقا له واحد العين اللي تيشتكي منها، خصو يدير العملية. وتنتوجه للناس ديال الحاجب، الله يرحمكم الوالدين، الله يجازيكم بخير، راه الناس الحاجب كرماء وتيديروا الخير، اللي بغى يتساعد مع هذا السيد الله يرحمكم الوالدين، اللي بغى يتعاون مع هذا السيد اخوتي، هو راه ما طالب لا فلوس لا حتى شي حاجة، هو باغي شي سيد اللي يتكلف له بالعملية. الله يرحمكم الوالدين، راه مسكين قال لي هاد العين معذبان اخويا عثمان، راه تنبغي نخدم ما تنقدرش نخدم، ما تنقدرش نشوف بالليل. والله يرحمكم الوالدين، نتمنوا من الناس اللي تتبعني تعاونوا مع هذا السيد اللي في استطاعته، ولا شي واحد اللي تيدير الخير، الا بغى يدير العملية ما يعطي لا فلوس لا والو، يتكلف له غير بالعملية. العين بغى يحيد الجلاجه. ونخليو الكلمة لخويا جواد. خوتي السلام عليكم، بخير هانيين حتى المغاربة. كما قال لكم السي عثمان راه ما خلى لي ما نقول، راه عارفين مزيان مولا وليدات وخمسة د الوليدات، و déjà درت العملية على هاد العين كنشوف بها شوية، دابا نقصت لي الاخرى هادي طفات ما بقيتش كنشوف مرة. انا ما باغي والو، باغي شي واحد يتعامل معايا، بغيت غير نشوف نخدم على راسي، راه ما كان لا عتيق لا رحيم لا حتى شي واحد اللي غادي يشفع فيا. مالين الدار تعاونوا داروا لي العملية، دابا ما بحالهمش باش يعاودوا لي عملية اخرى. هادشي اللي كاين اخوتي، وراه عثمان راه كيعرفني، وهادشي اللي كاين، وشكرا بزاف. خوتي كما تتعرفوا الاخ جواد راه ضرب مسكين وقال لكم اللي بغى يتعاون معاه، انا راه غنحط النمرة ديالو خوتي في ال page ديالي، واللي بغاة يتصل به ولا اللي بغى يوقف معاه في هذه العملية هذه الله يجازيه بخير يوقف معاه. راه مولا وليدات مسكين وعنده 5 ديال الوليدات وتيخدم عليهم، وراكم عارفين اخوتي راه العينين فهمتي صعابين، وراه الجلاله راه قال له الطبيب الا ما درتيش العملية راه غادي تعور منها. ونتمناو من الناس اللي تدير الخير الله يجازيكم بخير، الله يرحمكم الوالدين. ها الاخ جواد اللي ما قدش يدير العملية بغى يتعاون معاه، راه نصيفطوا النمرة ديالو اللوحة في ال page ديالنا ويتعاون معاه، نجمعوا له هذيك البركة باش يدير العملية. وشكرا اخوتي، وبارطاجيو معنا وشكرا. انا ما باغي والو، باغي غير نشوف نخدم على راسي صافي. كاين شي محسن يعتقني، راه ربي بحال الا وليت كنشوف بها قرب له العين باش يشوف، راه بحال الا عاد قرب له زادت العين. عيني يا خوتي طفات، ما بقيتش كنشوف فيها في مرة، ما بقيتش كنخدم، وخمسة د الوليدات ما كاينش اللي يعطيك لا قرب السكر لا يطرد الزيت لا عتيق لا رحيل. باغي شي محسن يدير فيا واحد الخير والعواشر هادي ورمضان، وراه ربي اللي غادي يجازيه. الله الوطن الملك. وشكرا اخوتي، الله يجازيكم بخير. بارطاجيو معنا اللي ما في استطاعتوش يساعدنا، غير بارطاجيو معنا اخوتي باش الصوت ديالنا يوصل للمحسنين باش يتعاونوا مع هذا السيد. راه مولا وليدات مسكين ومولا اسره، راه تيخدم على اسره، طالب مسكين قال لي باغي غير شي واحد اللي يتكلف لي بهذا العين حيد الجلاله، راه ما عنديش. وتنتمناو الخير من الناس الكرماء، الناس اللي يقدرش يهضر راه بغى يبكي كاع، والله الا بقى فينا. ونتمناو الخير اخوتي، وبارطاجيو معنا وشكرا.